احنا مسافرين ما نعرف نمشي. نحس يما نحس. بعد ضباب يا ربي، ما نشوف الشارع. باع اظافري شلون صارت، انكسرت هسه. مع ذلك هم راح نستمتع غصب عن اي واحد مضغوط. ماما عزيزتي طبعا اشترت لي شوكولاته، ما اشترت اسلام لك. حبيبي جاب لي ليا. اسلام من هو انت؟ صح، اختياراتي مدمره حياتي، المفروض اقول لك صح. وطبعا كالعاده مشمشه بتيجي معايا عشان تنام. انا اموت وافهم مين اللي بيسليني وانا ماشي. شمشه، صباح الفل يا حبيبتي، احنا وصلنا. فيورا، فيورا ويانا اليوم قلب الدنيا قلب. هلا فيورا، hello، hi فيورا، hi انجل. اسلام، وصلنا واسلام نعسان. ايش دا يصير؟ ايش دا يصير؟ ما قام حتى يعرف يمشي. اب انت نايمه طول الطريق. براحتي حبيبي، بكيفي. صح. بكيفي. واستاذه مشمشه اللي نعسانه برضو. Doing video for you. فيديو، فيديو فيورا. Hi فيورا. آه؟ فيورا ما تريد تقول hi. Hi. Hi، bye. Hi. Bye bye. هسه جينا عمود نشرب ستاربكس وراجعين. جبنا النواقص اللي ما كانت موجودة، جبنا البيبسي والريوق والشغلات المهمة وطبعا الاندومي. واحس اسلام ما عاجبه. اسلام، انت ما عاجبك لو شنو؟ لا، مش عاجبني. ليش ما عاجبك حبيبي؟ مش عاجبني. يلا، هذا بس ريوق. ايه ده؟ والله انا اللي هروق عليك النهارده. يلا، لوز، هاللوز يا شوية لوز. أول شي هسه جبنا الغراض اللي ناقصتنا كلها وخلصنا من عندها. إسلام هسه راح على مود يغسل السيارة مالته، أخذني طبعا وياه، بس أنا عرفته ورحت شربت ستاربكس لأن أنا لازم أستمتع. هو رجال، أنا بنية، يعني أنا ملاك. بسرعة لأن الجو حار بعد ما قادر أتحمل. يلا يا اخي. يلا من فضلك، يلا. يلا. هلا هلا هلا. إسلام، لحظة لحظة لحظة، بس خلي أفتن عليك. إسلام دائما عايفني وطالع يركض. عشان انت بطيئه. أنا البطيئة لو أنت تعال. يلا. جيبها، جيبها. يلا يلا. يلا، واحد، اثنين. ثلاثة. يا انا هسه شو هالمنظر هذا؟ بعد طلعت برا رجعت شلون؟ انت ايه، اتعلقتي خلاص؟ اتعلقتي؟ شو هالمنظر؟ لا مبسوطه. لا حول ولا قوة الا بالله، زوجي اهبل. اليوم ايش راح نسوي اسلام؟ راح نشوي. راح نشوي يوم الشوي الجميل. ملهمش حل. عاشت ايدك، give me five. استاذه افندي. نعم. تتفرجي عليا؟ قومي يلا جيبي فلفل اسود والشطه وملح عشان نتبل اللحمه. انت تشوي وفيرا ويا ناني وانا لوحدي، اقوم اساعدك؟ اه يلا. يلا. يلا يلا بينا. ودلوقتي طبعا احنا مطقمين مع بعض، الشياكه عنواننا. باع الحلاوة، أحلى شي باع. أهم شي إسلام يصور، أنت صور. هو story. إيه story، أهم شي عند إسلام ال story مالته. يا سلام على الأكل، هسه راح ناكل وبعدين نرجع لكم. باكر راح نرجع للقاهرة. وطبعا معانا استاذه فيورا دلوقتي على البحر، والناني طبعا بتاعتها اللي ما تقدرش تستغنى عنها. طالعين سود، wow، يجنن والله العظيم. يا جماعه، المنظر فعلا يجنن والله العظيم. كنت فاكر ان مش احلى حاجه شفتها في حياتي، بس طلع فيها حاجه احلى منها. Wow، المنظر يجنن، يا رب يا رب يا رب. بعد الغروب، wow، احلى غروب شفته بحياتي. يا الله، سبحان الله. شفت اسلام الغروب؟ انا مصدوم، انا قاعد عمال اصور ونسيت اي حاجه ثانيه. Wow، شنو شعورك واحنا راجعين للبيت؟ زفت. ليش زفت؟ مش طايق نفسي والله العظيم. يلا الى المنزل، الى المنزل. حد يجي يسوق عشان انا مش طايق حتى الطريق ارجع عليه والله العظيم. يا بنت، عايزين نمشي، انجزي، خدي خدي خدي، والله اقول لامك وابوك. راح ادخل جوا. خدي. Bye، سنعود الى المنزل. صعب يا ربي. فيونا، طبعا حضرتك فرحانة انك راجعة البيت صح؟ بعد السعادة، بعد السعادة انه هي راجعة البيت. الشريرة، الشريرة فيورا. اكيد. اسلام مسميها تشاكي. اسلام مسمي فيورا تشاكي. ارجع ارجع ارجع، خليني انا اسوق. سوق ايه؟ اودينا للقاهرة. اه، ده احنا مش هنروح القاهره، هنروح على الابد. مع فيورا شلون تاكل هسه. فيورا، hi hi. لا لا، حاجات دي. Hi.